علاوي، شو تحب اجيب لك تشرب شيء؟ هذا شنو هذا العصير بالباب هذا؟ علاوي، لا تدق باب كنت تفتحه وتفوت. طبعا مستهدفني انت، وين ما اروح بالتلفزيون هنا تريد ترجع الناس على المقاطع مالت القديمه، مو؟ هاي ليش عد شنو معناتها؟ ابو فتيان، غير اموت عليك انا والله ابو فتيان. ترى يحبك والله العظيم. والله العظيم احبك. إيه، اخذ من الجديد يا اخي. ابو فتيان، انا شكو حكاية اقولها مسؤول عليها، انا شو اللي علاقة؟ المخرج قال لي. حلو حلو حلو. بدلت عليه؟ انت ما شفته شلون صار عصبي؟ دحلها وياه. يعني استاذ رائد، ترى والله يحبك، يعني حافظ كل قصايدك. اي والله. كل ابياتك حافظك. زين، ليش ما ياخذ من جديد؟ ليش يرجع على القديم؟ انطي جديد. اقرا لك؟ انطي جديد. بولاية البطيخ قالوا لي موجود. أي. قلت انا ابو فتيان لازم اشوفه. شكرا والله. بس على شنو شكرا؟ هذا البيت ليش الك. شوفني غير؟ لا، البيت الك هذا، لا تنكر. إيه؟ انا انتقل بالقافيه مرتين بالدارمي؟ لك انت ما تستحي؟ شلون تخلي الولد ينتقل بالقافيه مرتين؟ يعني هسه انا شنو مسوي شيء عيب؟ ما اعرف. انت شاعر؟ لا. اسأله، لا بدي اشوفه شنو الموضوع. اقول لك صدق، يعني شنو هذا انتقل بالقافيه مرتين؟ شو يصير يعني؟ شنو السالفة؟ انت مخرج تعرف، هو دارمي بي بس قافيتين، شنو كل قافية شكل؟ الناس شو تقول علي؟ هذا الدارمي مالتي؟ ترى زائدة من قلت لك اريد تسقطنا، انا قلت لك اريد تسقطنا. ممكن نسد الموضوع، ممكن. ترى هو الدارمي قافيتين وبطل عصير، وتفضل يا من الاستوديو استاذ، تفضل.